خوتي العزاز، تحياتي لكم جميعا، ان شاء الله تكونوا لاباس. تحية لكل جزائري حر يدافع على الجزائر، تحية لكل جزائرية حره تدافع على الجزائر، تحية لكل الجزائريين. خوتي العزاز، تبعوا معايا هذا الفيديو للنهاية، تبع الفيديو للنهاية تفهم، ماشي تشوف 30 ثانية ولا تشوف دقيقة من الفيديو وما تفهم والو، وممكن تجيني للتعاليق وتبدا تلوم فيا. الفيديو هذا يعني جميع الجزائريين. اعتداء الوفد المغربي على الجناح الجزائري في مقر اليونسكو في باريس. على بالكم راهم دايرين ثم معرض فيه يقدموا فيه الألبسة، التراث الجزائري، المأكولات. الوفد المغربي يعتدي على الوفد الجزائري، علاش؟ لطمس الهوية الجزائرية. شفناهم كيفاش حابين يسرقوا التراث الجزائري، يسرقوا المأكولات التقليدية الجزائرية، اللباس التقليدي الجزائري بكل أنواعه. أنا ما فهمتش جيراننا المراركة وين راهم حابين يوصلوا. إذا راهم حابين يطمسوا الهوية الجزائرية، هذا الشيء صعيب عليهم بزاف. الجزائر قارة، الجزائر عندها تاريخ. هذا الشيء ينكروا غير إنسان ما عندوش عقل كيما العياشي. وكي نهضر كيما هاك خوتي العزاز، كاين ناس بزاف ما يعجبهمش الحال، يقول لك راك دير في الفتنة بين الاشقاء. مانيش ندير في الفتنة، راني ندافع على بلادي. وذرك تشوفوا الفيديو صوت وصوره، واعطيوني ارائكم في التعاليق. راكم تشوفوا خاوتي العزاز، باش ما تقولوش صاحب القناة راهو يظلم في المراركة. المراركة حابين يطمسوا الهوية الجزائرية. كثروا فيها المراركة، كثروا فيها، تجاوزوا الخطوط الحمراء. راكم تشوفوا كيفاش يقولها نحي التليفون ديالك. وماهيش هذه هي الخطرة الاولى اللي يديروا فيها هذا الصوالح، شفناهم في العديد من المناسبات. هذه هي التصرفات تاعهم، تصرفات صبيانيه. الحكومة الجزائرية لازم تتدخل. هذا الناس ما على باليش وين راهم حابين يوصلوا بهذه التصرفات الصبيانيه، هذه التصرفات القذرة. Vous venez vers nous, voir notre stand, vers notre stand. Non, non, ne suppliez pas, ne ما تلعبيهاش. عاشت الجزائر. هذا الناس اي حاجة يشوفوها يقول لك تاعنا ولا يسالوا فيها النص. ما فهمتش، حابين يطمسوا الهوية الجزائرية بالسيف.